السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكتس. النهاردة هنتكلم مع بعض عن الاليمنتس في ال HTML اللي هي السيمانتك elements والنون سيمانتك elements. يعني ايه سيمانتك؟ سيمانتك يعني من اللي هي الدلالات اللفظية او دلالات الالفاظ، دي الترجمة بتاعتها. يعني معناها ايه؟ معناها ان انت اول لما تشوف الاليمنت ده مكتوب هتفهم هو بيحتوي على ايه او الكونتنت بتاعه عبارة عن ايه. تمام؟ يعني مثلا الهيدنج، انت اول لما هتشوف الاتش هتعرف ان ده بيدل على عنوان. اول لما تشوف تيبل مثلا الاليمنت هتعرف ان ده بيدل على تيبل. لما تشوف الفورم هتعرف ان دي فورم، وهكذا. الاسم بتاع الاليمنت اللي احنا كاتبينه اول لما بيتشاف بتعرف على طول هو بيدل على ايه او اللي انت هتكتبه او اللي مكتوب فيه عبارة عن ايه. بعكس مثلا النون سيمانتك اليمنت زي الديف او مثلا الديف او السكشن. تمام؟ هتلاقي ان الديف هو مش بيعبر عن حاجه، هو عباره عن جزء، يعني هو حاجه بتشيل كونتنت جواه، بس هو مش بيعبر عن حاجه. الديف ده ممكن يشيل لك اي حاجه. او لما تبقى عايز تعبر على ديف معين او سيكشن معين لازم نروح مدينهم كلاس او نديهم اي دي علشان نعبر الديف ده شايل الكونتنت بتاع ايه والسيكشن ده مثلا شايل الكونتنت بتاع ايه. تمام كده؟ يبقى ده معنى السيمانتك اليمنت والنون سيمانتك اليمنت. السيمانتك اليمنت ان هو حاجه بتدل او الاليمنت بيعبر عن معناه على طول، بيعبر عن محتواه من المعنى بتاعه او من اسمه. اللي عكسه ان انت اول لما هتشوفه زي الديف مثلا او السكشن هو مش بيعبر عن اي حاجه، فعشان كده بنديله الاي دي او الكلاس. يعني انت هتلاقي لما تكتب في الكود مثلا هتروح كاتب مثلا الديف وهتديله مثلا اي دي او كلاس مثلا كونتاكت بيج. ليه؟ علشان تعرف ان الكونتنت او المحتوى اللي جوه الديف ده بيعبر عن الكونتاكت بيج. تمام كده؟ تمام. تعالوا كده مثلا زي ندي امثله ونشوف بنستخدمها في ايه. زي الهيدنج، احنا قلنا ان الهيدنج هو من اوله اول لما هتشوفه هتعرف ان ده بيدل على عنوان. وزي ما اتفقنا في الفيديوهات اللي فاتت ان الصفحه لازم تحتوي على هيد 1 واحد بس. تمام كده؟ تمام. وعرفنا في الفيديوهات اللي فاتت طبعا ان في من H1 ل H6. تمام كده؟ لو عايزين تراجعوا وتعرفوا اكتر عن الهيدنج في فيديو تبع القناة في نفس البلاي ليست، ممكن ترجعوا تشوفوه او ممكن انا احطه لكم فوق دلوقتي. تمام كده؟ تمام. في عندنا حاجة تانية اسمها article. article هي من عنوانها او من اسمها اللي هي مقالة. article يعني مقالة. يعني انت لما هتيجي هتستخدمها يبقى هتستخدمها لايه؟ يبقى هتستخدمها في حاجة زي مثلا البلوج. لو انت عندك محتوى او عندك ويب سايت وعامل له ليه بلوج يبقى هتستخدم الارتيكل في البوست اليومي اللي انت مثلا بتنزله. تمام كده؟ او مثلا لو عندك فورم. تمام. او لو في نيوز بيبر مثلا او اي حاجة معمولة الكترونيك او ديجيتال. تمام كده؟ الارتيكل دي كده يعتبر سيمانتك ولا نون سيمانتك اليمنت؟ الارتيكل اول لما هتشوفها هتعرف ان دي بتعبر عن مقالة، يبقى ده ايه؟ يبقى ده سيمانتك اليمنت. احنا عرفنا ان احنا او اتعودنا، احنا اتعودنا في البرمجة ان احنا ما نحفظ، نفهم. طيب الفوتر. الفوتر ده يعني حاجة يعني في اخر الصفحة او ظل الصفحة اللي هو بيبقى فيها ايه؟ بيبقى فيها السايت ماب. يعني ايه السايت ماب؟ اللي هو اللينكس بتاعت الموقع كله. تمام كده؟ او الكوبي رايت بتاع الموقع. انتوا لو دخلتوا على اي موقع هتلاقوه في الاخر خالص في حاجه كوبي رايت ويروح كاتبين اسم الشركه او اسم الموقع وجنبيه السنه اللي اتعمل فيها او اتابديت الموقع فيه. تمام كده؟ او الكونتاكت انفو. الفوتر برضو بتحط الكونتاكت انفو. وساعات بيبقى اللي هو ان هو يشترك مثلا في النيوزليتر بتاعتهم، يبقى انت هتشترك في يحطوا الميل بتاعك، فانت كده لو في اي اخبار جديده او اي حاجه جديده في الموقع بيبعتها لك على الميل. او الاوثر انفو اللي هو صاحب الموقع مثلا او اي حاجة بيبقى معلومات عنه او معلومات عن الموقع نفسه. لو هي مثلا شركة مثلا بيبقى العنوان بتاعها الداتا بتاعتها مثلا السوشيال ميديا بتاعت الحاجة. الفوتر كل ده ممكن يحتويه. تمام كده؟ في عندنا element تاني واللي هو الناف، اللي هي الناف بار او النافيجيشن.
الناف دوت احنا بنستخدمه في ايه؟ بنستخدمه في اللينكس اللي انت بتشوفها فوق اول لما بتدخل على الموقع، ومن خلالها بتدخل على الصفحات التانية. لو دخلت على سوق هتلاقي مثلا اللي هي المنتجات او الكاتيجوريز بتاعته او الحاجات دي كلها اللي هي من خلالها انت بتدخل على بقية الصفحات. والناف بنستخدمه في اللينكس اللي هي اللينكات. تمام. بس مش معناها ان اي لينك في الموقع لازم نحطه في ناف، لا. الناف بيشيل بس اللينكات الرئيسية للموقع. تعالوا كده نشوف. نفتح كده موقع. نعمل مثلا سوق دوت كوم. بصوا ده كده الناف بار. بص انا لو دخلت على دوت، بصوا راح مديني صفحة جديدة. يبقى ده هو الناف، اللي هو الصفحات الرئيسية او اللينكات الرئيسية في الموقع. بس مش معناها ان انا مثلا لو دخلت هنا مثلا سامسونج، لو هما عاملينها لينك، ده كده مش هيتحط في ناف. لا، هو ده كده مش ناف بار. الناف بار هو الحاجات الرئيسية بس، اللينكات الرئيسية للموقع. اي لينك تاني بيتحط عادي زي الاتش ريف اللي احنا استخدمناه قبل كده او اللي احنا اتكلمنا عليه في الفيديوهات اللي قبل كده. هيظهر لكم الفيديو فوق دلوقتي. تمام. يبقى احنا كده عرفنا الناف. تعالوا كده نشوف الفوتر حاطين ايه. اهو بصوا، الاكثر بحثا اللي هو حاجات زي السايت ماب، ان انت ازاي لو عايز تدخل برضو على اللينكات او عايز تعرف اكتر عن الموقع. تمام. في هنا مثلا السوشيال ميديا زي ما احنا قلنا اهو. في مثلا هو عنده كذا دولة، في اللغة. تمام كده. وبيبقى فيه برضو اللي هو الكوبي رايت، اهي دي الكوبي رايت اللي احنا قلنا عليها. تمام. سوق دوت كوم 2021. تمام كده. في عندنا حاجة تانية بقى اللي هي الاسايد. في إليمنت تاني واللي هو اسايد. هو من اسمه يبقى بيدل على ايه؟ حاجة جانبية. يبقى احنا كده ممكن نستخدمه كايه؟ كان نستخدمه مثلا كسايد بار. يعني احنا ممكن ده كده، ده سايد بار، فانا ممكن احطه جوه إليمنت الاسايد. تمام كده. او ممكن استخدمه في ايه؟ لو انا عايزة مثلا اعمل نوت. لو انا عندي مثلا باراجراف، حاجة زي باراجراف كده. تعالوا كده مثلا نشوف عند سوق حاجة مثلا كده، حاجة زي باراجراف مثلا. وانا هكتب لليوزر مثلا او الكلاينت هنا نوت معينة، فممكن استخدمها واقول له دوت في اسايد. تمام كده. تمام. في عندنا برضو من السيمانتك اليمنت حاجة اسمها الفيجر. فيجر يعني ايه؟ فيجر يعني صورة. طيب ليه ما استخدموهاش مثلا في الايمج على طول؟ احنا عرفنا برضو قبل كده ان احنا عندنا تاج اسمه تاج الايمج. في الفيجر دوت بيخليني ان انا اديله كابشن للصورة. يعني ايه كابشن؟ يعني اليوزر او الصورة وهي محطوطة تحتيها التايتل بيعبر عنها، غير الالت. احنا اتكلمنا قبل كده عن الصورة وعرفنا ان هو بياخد الت. الالت دوت اللي هو لما الصورة ما تكونش محملة او في ايرور او اللينك بتاعها غلط او مثلا النت بطيء فمش قادر يحمل الصورة، فبيظهر اللي هو الالترناتيف لينك او الالترناتيف تكست. تمام كده. اللي هو تكست بديل عن الصورة. امال اللي احنا بنتكلم عليه ده كابشن. يبقى انا دلوقتي هكتب فيجر وبياخد الايمج عادي، الايمج اليمنت زي ما احنا متعودين بنكتب السورس وهو الالت جواها. وبياخد بقى حاجة تانية اسمها ايه؟ فيج كابشن. بياخد بقى حاجة اسمها الفيج كابشن. الفيج كابشن دوت هنعمل فيه ايه؟ هنكتب فيه مثلا هنا تيست. تعالوا كده نكتب مثلا هنا تيست دوت جي بي جي، والالترناتيف طبعا لازم نكتبه. تمام. انت لو ما كتبتوش طبعا هو الصورة هتظهر عادي، بس كناحية بروفيشنال وناحية اكسسبيليتي للموقع واتكلمنا عنه قبل كده فلازم نكتبه. تعالوا كده بقى نعمل رن ونشوف ظهر لنا الكابشن ده ازاي. بصوا. تعالوا كده بس نصغر حجم الصورة عشان يبقى شكله واقعي. نقول لها ويت 100. سوري 100. تمام. نعمل ريفرش.
ده كده الكابشن اللي هي الصورة وتحتيها حاجة او تكست بيعبر عن الحاجة دي او الصورة دي. تمام كده. زي مثلا في الكتب، لو ما بنيجي نقرا كتب هتلاقي مثلا ايه فج واحد مثلا، او 1.1، مثلا 1.2، 1.3. هتلاقيها في الكتب كده، اللي هي بتعبر عن ايه؟ ان هو دي الصورة مثلا رقم واحد في السكشن الاولاني، ومثلا 1.2 يبقى دي الصورة رقم اتنين في السكشن الاولاني، او في الموضوع اللي احنا بنتكلم عليه الاولاني. تمام كده. تمام. يبقى احنا كده النهارده اتكلمنا عن السيمانتك إيليمنت والنون سيمانتك إيليمنت. ان شاء الله يكون الدرس سهل وبسيط، ولو حد عنده اي كومنتس ممكن يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.